السلام عليكم غاشي بني كيلو قبيل المجاورة. عاوتاني اليوم رحنا جينا التعاونية ضيعه عامرة. ها هي جينا عندكم، بغينا تا هما عندهم داك الشيء ديال تقايد بني كيل وعندهم عندهم التمر وعندهم هاكا سيدي الميكرو. هضر شوف شوف اهضر شدو هضر. هو هذا رانا عند ضيعه عامرة واه داك الشيء ديال الكاطو. شوف شوفهم كيشافوا شوف التمور ضيعه عامرة. ترحبوا بكم. هذا المربى، هذا كنقولوا له حنا الرب، حنا الرب ديال التمر. واه مربى. وهذه بالنسبة لهذا هذا البودره، هذه البودره ديال التمر، البودره ديال التمر. واه عاوتاني البودره ديال التمر. وهذه قرقاع لوز كرامول مخلطه مخلطه. والله مبارك الشاهي الشاهي. ومرحبا بالناس. صور هنا واحد الجائزة احسن فكرة مشروع مقاولتي. شوف هذه ديكور واعر. شوف هذه. المهم مشاهدينا الكرام، المهم صافي هانتوما كيما شفتوا. المهم اللي بغى شي حاجة غادي نخلي لكم النمرة نتاعهم واتصلوا بهم، وتحياتي لكم وشكرا لكم بزاف بزاف.